ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تبقوا بخير. انا عارفه ان حلقه النهارده دي اتاخرت. بس انا النهارده ان شاء الله هتكلم معاكم عن تجربتي كامله في اول 3 شهور بعد الولاده. الحقيقه انا مش عارفه ابدا منين. اول 3 شهور من الولاده هيبقى كانك بتعيشي فيلم من وحي خيالك. لا، ومش فيلم حلو، ده فيلم درامي كوميدي رعب في نفس الوقت. هو انا بقيت ام بجد؟ انا خلاص بقى عندي بيبي؟ انا اللي كنت بنزل وبروح وباجي وكانت اقصى مشاكلي ان الدنيا زحمة، بس دلوقتي ما بقتش الزحمة هي مشكلتي. الحقيقة بقت مشكلتي الوحيدة ان انا مش عارفة انام. انا حتى ما بقتش عارفة شكل الشارع ايه. ابني بيقرر يصحى 3 مرات كل نص ساعة. بس خليني احكي لكم من الاول خالص. اول ما خرجت من المستشفى وانا شايلة البيبي في حضني، عايزة احسب كل حركة. كل اللي في دماغي ساعتها هو ايه المفروض يحصل. كل اللي حواليا قاعدين بيباركوا وبيهنوا ويقولوا لي دلوقتي هتبدأ المتعة. متعة؟ انا كل اللي قدامي دلوقتي كله رعب. كنت بقعد ابص له كده وهو نايم ضعيف وصغير. كنت بقعد اعيط كل شوية بصراحة، مش عشان أنا زعلانة، بس عشان انا مش عارفة المفروض انا هبقى مين. انا ماما؟ طب ازاي؟ ده انا شايلة مسؤولية نفسي بالعافية. دلوقتي بقيت شايلة مسؤولية كائن بشري، والمفروض أعرف هو جعان ولا زهقان ولا حران ولا عنده مغص ولا ايه. ولو بقى هنيجي نتكلم عن الرضاعة الطبيعية، يا جماعة أنا محدش قالي إنها هتبقى كده. أنا كنت فاكرة إن أنا هاخد البيبي في حضني بمنتهى الهدوء، وهو عارف هيعمل ايه وهيتعامل وهيرضع براحته والدنيا سهلة. البيبي رافض يرضع، وانا بجرب كل الطرق اللي اعرفها واللي شفتها على اليوتيوب واللي اي حد قال لي عليها، وكل مرة كنت بفشل. دموعي كانت بتنزل وصدري بيوجعني ودماغي عمالة تفكر هو انا كده فشلت من اول اختبار. بس بدأت اتعلم ان مفيش حاجة بتيجي بسهولة، وان زي ما انا بتعلم كمان البيبي بيتعلم. حتى لو استخدمت رضعة صناعية، ده مش فشل، ده حل علشان اقدر اكمل، مش عشان انهار. نيجي بقى لليالي الطويلة. في ناس بتقول ان في اول 3 شهور بيبقى نومهم خفيف ومتقطع، بس الحقيقة ان انا ما كنتش بنام اصلا، او اصلا كنت بخاف انام. اول اسبوعين كان اليوم حرفيا ماشي كده، ياكل يصحى يرضع ينام يعيط يغير، هو اليوم كلها ماشية كده، الأيام ماشية كده. وأنا كنت بخاف أنام. كنت بدخل التويلت وأنا في إيدي الموبايل وظبط عليه تايمر عشان أعرف هو رضع إمتى ونام إمتى وصحي إمتى. مرة رحت في النوم من كتر التعب، كنت تعبانة جدا، صحيت مخضوضة قوي وعمالة بسأل جوزي هو فين البيبي هو فين البيبي، وأصلا كان في حضني. الهلوسة بقى ليها طعم جديد. ومش بس الهلوسة، في حاجات كتير قوي اتغيرت وطرقت عليا، وأهمهم شكلي وجسمي. جسمي مش جسمي خالص، اللي في المراية مش أنا. ترهلات وجرح قيصرية وشكل متغير. كنت بقعد أقول لنفسي خلاص مش مهم أنا، المهم هو. بس في الحقيقة أنا كمان مهمة. اما كنت كده بفتح الانستجرام مثلا واقعد ابص والاقي ام منزله ان جسمها ظبط بعد اسبوعين من الولاده، بقعد كده ابص لنفسي واقول طب وانا. بس بعد كده بدات استوعب ان انا مش مشروع تجميل، انا مشروع امومه. جسمي ده حمل روح وولد حياه، يعني لو اتحول ده مش عيب، ده وسام شرف. كل ده بقى طبعا كان بيخلي عندي مشاعر متلخبطه في كل حاجة. يعني كنت اقعد ابص كده للبيبي ودموعي نازلة. بحبه طبعا اكتر من روحي. طب تعبانة جدا، وده طبعا غير الاحساس بالوحدة.
كل الناس حواليكي بس انتي مش هتبقي شايفة حد. كلهم هيبقوا مهم عندهم البيبي ويقولولك ازاي تتعاملي معاه، بس انتي هتحسي ان انتي منسية. اوقات بينسوا ان انتي محتاجة حضن، محتاجة كلمة حلوة، محتاجة شاور من غير صريخ. كتير كنت بقعد ابكي من غير سبب، انا بس كنت حاسة ان انا محتاجة اتنفس. في مرة وقفت في البلكونة وقعدت اقول يعني يا رب انا مش عايزة اموت، بس انا مش قادرة اعيش كده. اللي عدى عليا ده كان اشبه باكتئاب ما بعد الولادة، بس الحمد لله ساعدت نفسي وعدت على خير. وكل ده بيتنسي لما مثلا بتشوفي اول ضحكة على الشهر التالت كده. في يوم كنا في اواخر الشهر التالت كده، وهو على حجري ببصله لقيته بيضحكلي، اه ضحكلي ضحكة حقيقية. ساعتها سبحان الله حسيت ان كل التعب وكل العياط وكل لحظة انا قلت فيها مش قادرة راحت. ضحكت معاه وقلت له يعني اخيرا فهمت، انا بحبك حتى من قبل ما تفهم. ومن يومها كل حاجة بدأت تبقى الى حد ما اخف، لسه صعبة اه، في ضحكة، في امل، في رابط. بقيت بمشي في الشارع مش احسن حاجة، مرهقة، شايلة شنطة البيبي وفي لبن واقع عليا ومش فارقلي، انا ماما وفخورة. وفي الاخر حابة اقولك ان اول 3 شهور في حياة البيبي مش رقم، دي حياة كاملة اتغيرت فيها واتعلمت حاجات ووقعت وقمت، بس انا دلوقتي اقوى، بقيت ام، بقيت انسانة تانية. اللي جاي يمكن أصعب بس أنا جاهزة. بس كده، ودي كانت أول حلقة من السلسلة اللي هتكلم فيها عن رحلة الأمومة من day one لحد ما يبقى عندهم 6 سنين إن شاء الله. ودي مرحلة الطفولة المبكرة اللي هي أصعب مرحلة في حياة الطفل واللي هي بيتبني عليها شخصية الطفل ككل. ولو وصلتي معايا لحد هنا اعملي لي اشتراك في القناة وفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد عن السلسلة دي وعن اي حاجة تخص مرحلة الطفولة المبكرة، سواء انتي ام او مدرسة. واكتبيلي في الكومنت الفترة دي عدت عليك ازاي. باي.